اهلا وسهلا وصحة شبتكم الناس الكل وكل من يشاهد فينا على قناتكم First TV. اخلت علينا والمليون و119 دينار و580 مازالوا موجودين على ذمتكم طول الشهر سيدي رمضان. كان تحبوا تربحوا معنا ما عليكم كان تدخلوا لل page Facebook officielle تشوفونا وين موجودين، تحاول باش تكون انت الاول وتربح معنا الكاش. اليوم موجودين في زغوان، تبعوني باش نشوفوا شكون اللي كان عنده الزهر وكان هو الاول. مرحبا، لاباس عليكم؟ الحمد لله. عندكم برشا لهنا؟ من الأربعة متاع الصباح. أنا عليه الأربعة متاع الصباح، نص نهار ساعة نحن قلنا باش نجي. باش تجي الأول. لا لا محالة، مبروك عليكم خاطر انتم الأولانيين لقيناكم على السلامة. مرحبا، الحمد لله. لاباس انت؟ لا الحمد لله عايش. انت كنت اللوطة تستنى فينا، ما ريتهمش اللي هما هوني تابعين بعضكم ولا؟ معناها شكون اللي مشى؟ شكون جا الأول؟ شكون جا الأول؟ بيت لهنا جاي من 6 متاع الصباح ولا من الأربعة لهنا. معناها انتم ماكمش تابعين بعضكم؟ لا لا، كل واحد وحده. باهي، الحق انت كي جيت لقيته هو قاعد في القهوة، عملت قهوة وجيت لهنا، معناتها قعدت نمشي ونجي، فهمتني؟ لقيت زاد الخدامة لهنا، لقيت حتى هذا، معناتها لقينا بعضنا. donc نلعبوا معاه هو، موافقين مادام هو الاولاني كتبت عنده هو. باهي، شو اسمك؟ احمد. احمد، شو تعمل في الدنيا؟ نقرا الصباح. انا قسمتك deuxième. وماشية الامور، نجحت؟ الحمد لله. باهي، ان شاء الله مبروك عليك نجاح. تنجم تعطيني ساعة قبل توا ال fréquence نتاع التلفزة نتاعنا قد 11958. لا هذوكم شنو 11000؟ ال fréquence 11958. مبروك عليك ال 119 دينار و580. وينو حمزة؟ tout de suite يعطيك الفلوس. اي يا كريت كيفاش l'équipe تشجع فيك، تقول انت باش تعطيه معاك من بعد ولا؟ باهي، هذوما الفلوس نتاعك، مبروك عليك مرة أخرى. نتعداو لل question الثاني، ساهل برشا. اي نجمش تعطيني قداش من fan وصلنا في ال page Facebook؟ 23000. ليه ها 23000؟ 48000. اعطيني آخر جواب. 30000 آخر جواب. 30000، ما باش نقول لك خسارة على خاطر هو وصل 39180 قد. donc الناس الكل نقول لكم يعطيكم الصحة اللي قاعدين تتابعوا فينا على ال page Facebook نتاعنا officielle First TV. هكا نقول لك مبروك عليك ال 119 دينار و580. اليوم احمد كما شفتوا هو اللي ربح معنا ال 119 دينار و580. انت زاد اللي تتفرج فينا وتحب تربح معنا المليون و119 دينار و580، ساهل برشا، ما عليك تدخل لل page Facebook officielle First TV، تشوفنا غدوه وين نكونوا موجودين، تحاول باش تكون انت الاول تخلط علينا وتجاوب على الاسئلة وتربح معنا الكاش. كان فاتوك الحلقات وتحب تشوف شكون اللي كان رابح معنا بالمليون كاش، ما عليك تدخل لل site نتاعنا وتتفرج في اخلط علينا على firsttv.tn كما تعرف اكثر الاخبار نتاعنا و les coulisses على تويتر والانستغرام. تو ما بقى لي باش نقول لكم كان bye bye وتصبح على خير.